جهاز الفنت أو جهاز التنفس الصناعي ده جهاز أنا بستخدمه مع المرضى اللي مش قادرين يتنفسوا أو المرضى اللي بيتنفسوا بس مش قادرين يوصلوا للنفس بتاعهم الطبيعي. بعد كده المصطلحات الأساسية لجهاز الفنت أو اللي بتكون موجودة على شاشة جهاز الفنت. أول مصطلح بنشوفوه RR، ده اختصار ل Respiratory Rate، يعني معدل التنفس، أو بمعنى أصح المريض اتنفس كم مرة في الدقيقة الواحدة. المعدل الطبيعي بتاعها من 16 ل 20، زاد عن 20 تسمى تاكيبنيا، قل عن 16 تسمى بيرديبنيا. تاني مصطلح VT، ده اختصار ل Tidal Volume، ده ببساطة يعني ايه؟ يعني كمية الهواء اللي بتدخل الرئة وتخرج منها في النفس الواحد. تمام؟ ده المعدل الطبيعي بتاعه من 5 ل 8، بس VT ده بينقسم لي الاتنين، VTI VTE. VTI ده اختصار ل Inspired Tidal Volume، يعني كمية الهواء اللي بتدخل في النفس الواحد. VTE ده اختصار ل Expired Tidal Volume، يعني كمية الهواء اللي بتخرج في النفس الواحد. ثالث مصطلح MV أو V دوت، ده اختصار ل Minute Ventilation، ده معناه ببساطة كمية الهواء اللي دخلت وخرجت من الرئة في الدقيقة الواحدة. وده ليه معادلة بسيطة بتقول انه ال RR اللي هو Respiratory Rate نضربهم في ال VT اللي هو Tidal Volume، هيطلع لي ناتج ال MEV اللي هو Minute Ventilation. ثالث مصطلح Fraction of Inspired O2، ده بيكون اختصاره FiO2، دي معناها كمية الأكسجين اللي بتدخل للرئة في كل نفس. دي بيتم تحديدها عموما حسب حالة المريض، وطبعا حسب الاي بي جي، بس المعدل الطبيعي عموما بيكون من 21% ل 100%. خامس مصطلح بوزيتيف اند اكسبيراتوري بارير، دي بتختصر في بيب، معناها هي طيب باختصار شديد، معناها انه بعد ما بيخرج النفس بيفضل شوية هواء موجودين في الحويصلات الهوائية، بيعملوا بوزيتيف بريشر علشان الحويصلات الهوائية ما تلزقش في بعضها. ده المعدل الطبيعي بتاعها من 5 ل 10. سادس مصطلح inspiration to expiration ratio، دي تختصر في IE، دي معناها الوقت او المدة بين الشهيق والزفير قد ايه. تمام؟ inspiration دي معناها انه المريض خد النفس في وقت قد ايه. expiration دي معناها المريض خرج النفس في وقت قد ايه. بس في حاجة لازم تعرفها، انه المريض الانسبريشن بتاعه لو خد النفس بتاعه في ثانية واحدة، الاكسبريشن بتاعه لازم يبقى في ثانيتين. ليه؟ علشان لازم انه الزفير بتاعه يبقى ضعف الشهيق، علشان ياخد يعني كفايته كده من الهواء ويحصل تبادل الغازات بشكل افضل. سابع مصطلح فلو ريت، دي اختصار ل FR، دي معناها سرعة الهواء اللي دخل الرئة، المعدل الطبيعي بتاعها من 40 ل 100. تابع مصطلح معانا بيك انسبيراتوري بريجر، دي تختصر ل BIP، دي معناها كمية الضغط اللازمة علشان الهواء يدخل للرئة. آخر مصطلح معانا هو inspiratory time، دي تختصر ل TI، دي معناها زمن الشهيق، المعدل الطبيعي بتاعه بيكون 35 من 10 إلى 6 من 10 بس.